السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ غاية نتمنى تكونوا بخير نتوما والعائلة تاعكم. صلوا على رسول، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد عليه الف صلاة وسلام. البنات غادي ندير معاكم حلوة تاع الطبقات تجي بزاف بزاف بنينه. شوفوا البنات، للامانة المقطع الاول حذف لي. شد ديري شتي كاس تاع ما، ديري نصه سكر ونصه زيت، ديري مع حبه تاع بيض من بعد ما تغسليها، ومغرف صغيرة تاع la vanille. من بعد تضربيه غاية غاية بال batteur ولا بال fouet لا عندك، تزيدي زوج قواطه تاع ياغورت، شتو النوعية وريتها لكم كي دايرة، تعاودوا تضربوه مليح. دروك تقسمي الخليط على نصفين، نصف ديريه في récipient كيما هكا، ونص الاخر تخليه في récipient تاعه هكاك في الاناء اللي راه فيه. هذا النص البنات غادي نديرو له فرينه يجي بيض تدريجيا، وندير له نصف ال sachet تاع la levure يعني فرفاره، النص تاعها، والنص الاخر خليه الخليط الزاوج. نقعد ندير الفرينة تدريجيا حتى نتحصل على عجينه تكون متماسكة وطريه تاع الكاطو، تلصق شوية في اليد. ايا نخليها على جهة. نولي الاناء الثاني، ندير زوج مغارف كبار تاع كاكاو bombé من بعد ما تغربليه، نوعية مليحة ممتازة، يعني خاطر كاين كاكاو نوعية مليحة وكاين اللي ماشي مليحة كيما داك الكحل كاع ماشي شباب. هنا الشيرات غادي ندير الفرينة تاني، نقعد غير بشوية ندير في الفرينة تاني حتى نتحصل على عجينه تكون متماسكة وطريه. وشتو النص تاع la levure درته في هذا الخليط الثاني. ايا دروك الشيرات غادي نقعد نلم فيها. من بعد البنات نصيحة، العجين يعني la pâte تاع الزيت ما تخلوهاش تقعد، لخاطرش على غادي تقعد تطلق لكم في الزيت وتغبنكم. تاع الدهن هي اللي تريح، بصح تاع الزيت كي تخدمي par exemple كي تعجنيها خدمي direct بها. هنا من بعد ما كملتهم جبت papier cuisson قطعتها على حساب السني، وندير شوية تاع العجين، قطعت شعه من وحده هنا دوك تشوفوا البنات، ونبدا نحل فيه السمك ما نغلطش، خاطرش على غادي نديرو طبقه فوق طبقه. وهاد الحلوة على بالي بلي غادي ديروها وتنال اعجابكم. دوك نحل فيها، والمقادير دوك نكتبهم لكم عفوا في صندوق الوصف. صدقوني البنات انا عطيتكم المقادير المضبوطه وتخرج لكم ما شاء الله، ودير لكم هذا السني، ودوك ندير لكم تاني الحجم تاع السني. واللي بغات تضاعف الكمية، اللي بغات دير plat كبير ضعف الكمية. هنا البنات تجيب السني كيما راكم تشوفوا، نرشه بشوية تاع فرينه، وندير الطبقة الاولى كيما راكم تشوفوا تجي بيضة. نبدا نحل غير هكا الساحفه بصباعي، ماشي تضغطي عليه بزاف باش ما كيما تعرفوا la pâte هنايا راها طرية، الا ضغطتي عليها شوفوا تنتحل لكم. اما انتي ساحفي غير بشوية، هذا ما كان كيما راكم تشوفوا البنات. نبدا نحل هكا بصباعي غير بشوية، وهاد الحلوة راني متاكدة غادي تنال اعجابك اذا سيتيها. هنا تجيبي garfo وديري تقابي كيما هاك، وغادي نديروا لها المربى. نتمنى تجربوها حباباتي وتخلوا لي في les commentaires. كيما راكم تشوفوا ما تديلكش كاع وقت، بالخف توجديها، صاحبتك راها جاية عندك، اختك، امك، نوضي direct ديريها وتحمري بها وجهك، والشكل تاعها يجي بزاف شباب. هنا الشيرات الطبقة الثانية غادي نديرها تاع الكاكاو شوكولا، يعني كيما راكم تشوفوا تاني نساعفها ونحلها بالحلال. papier cuisson ساعفكم في الخدمة الشيرات هاي باش تقدري ترفديها وتحطيها وكاع. هنا غادي نحل فيها كيما هاك، والسمك تاني ما نغلطش، هذوك الحواف اللي منو من في الجناب نقلعهم بالخدمي، هذا ما كان. ودروك نعاود نديرها فوق الطبقة الثانية اللي درنا لها المربى، ونبدا نساعف بها في صباعي كيما هكا بصباعي يعني. نبدا نحل فيها كيما راكم تشوفوا. الحمد لله يا ربي البنات، ولا غير توحشتكم. شكرا شكرا على التعليقات الشابة اللي راكم تخلوهم لي وعلى الدعم المستمر. ونعاود نجيب ال garfo الشيرات ونثقبها تاني باش كي طيب ما تنتفخش وتغبنك. هنا par exemple الشكل تاعها يخسر. هنايا غادي نعاود ندير المربى. شتو درنا الطبقة الاولى بيضة ودرنا المربى، وعاود درنا الطبقة الثانية شوكولا، ودوك نعاودو نديرو المربى كيما راكم تشوفوا. نعاودو نديرو الطبقة الثالثة كيما راكم تشوفوا، حليتها بيضة بهذه الطريقة السهلة ماهله بالخفه ديريها كيما راكم تشوفوا حباباتي، ما تغبنك ما والو، وال goût تاعها بزاف بنين، surtout كي رانا دايرين لها هذاك اليايوت وكاع فيها واحد البنه، وما تخافيش ما تخسرلكش. زعما لا درتي quantité كبيرة ديريها في porte-manger وبلي عليها، تامنيش عقلك من تزيد تقعد كي تولي دايرة تولي بنينه وطريه. شوفوا البنات هي اصلا طرية تذوب في الفم. هنا البنات من بعد ما درت الطبقة الثالثة غادي نثقبها تاني بال garfo، وندير تاني المربى تاع المشماش. شتو البنات، انا المربى تاع المشماش يجي فيها goût شباب حامض وكاع، تبغي ديري نوع واحد اخر، لكن الاختيار شو ولا غير تاع التشينه تاع البرتقال وتاع الكربوس ما ديريهمش، هايا ديري له الكرز ولا ال fraise، دبري راسك. هنايا من بعد ما درت المربى ندير الطبقة الرابعة تاع الشوكولا تاع الكاكاو كيما شفتوا البنات، حليتها تاني غاية ونبدا نمشي بها هكا بصباعي، انتي سيحفي غير بصباعك هكا باش ما تخسريهاش وكاع. هنا البنات كما قلت وللامانة كتبقات لي شوية من البيضة العجين يعني وشوية من السوداء، درتها في plat هكا صغير، درت طبقه فوق طبقه. هذا ما كان قلت لك انتي حبيبتي اذا بغيتي ديري سني كبير ضعفي الكمية. هنايا بعد ما تقبتها تاني دخلتها للفرن، خليتها نقصيلها وخليها طيب على غرضها، لاخاطش فيها الطبقات باش ما تجيش معجنه. هي كي طيب لك تحسي باللي طابت، هي قلعيها حبيبتي هاك وديري الشوكولات كيما راكي تشوفي، ذوبتها غاية في حمام مائي، ديري له شوية تاع حليب ولا هذا غير الشوكولات تاع ميزان ماشي زعما ضاضه ولا. هي البنات درتها من الفوق ودرت لها الحبيبات تاع ال gaufrette كيما هكا ملونة، فيها واحد جا يعني شنقول لكم الشكل تاع حاجة شباب كيما راكم تشوفوا فيها الشيرات، وفيها واحد البنه ودوك الطبقات جاو باينين هكا وتذوب في الفم. ماشي نقول لكم البنات، ايا اذا عجبتكم هذا الوصفة بارطاجوها لي مع الاصدقاء نتاعكم، ما تنساوش ديروا لنا البصمة وتشتركوا فضلا وليس امرا وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم مني كل جديد. والبنات دوك نكتب لكم المقادير في صندوق الوصف، هذه هي باش ديروها كما راكم تشوفوا حباباتي الشكل تاع حاجة شباب. نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، ساره تبغيكم وتموت عليكم، والى الملتقى ان شاء الله.